السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات الاخوه الاخوات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله؟ كلكم تكونوا بخير وعلى خير. ماني كل ما تاعنا متهنا لاباس غورون، كلشي مزيان كلشي بخير. اسد ان شاء الله. كنقدم يوت الحلوى اسم مادلين سلمى داخل الحامض الشكلاط. يلا تبعت المقادير: 4 البيضات، كاس سنيده، كاس الزيت والشكلاط باش نزوقوا به الفوق. وعندي هنا 4 الكيسان ديال الفرينه، قشور ديال الحامض وعصير ديال الحامض وواحد فاني وجوج خمارات، اللانت وريدات 4 تقلاي، الكاس سنيده، الكاس الزيت، الشكلاط باش غادي نزوق مادلين سرافله ان شاء الله، 4 الكيسان فرينه، الكاس الحليب، شويه د القشور الحامض، شويه العصير الحامض، يد نغ الفاني، نتسنى الحلوه تي الحلوه. يلا بسم الله نبدو. 3 غريدات 4 تقلاي، غادي ناخذ 4 البيضات، نقرب شويه هذا الزيت الكاس سنيده، نزيد كاس سنيده، يعني الكاس الفاني، واحد الخميشه ديال الفاني، غنحرك كلشي مزيان. كاس الحليب، نزيد غير كاس الحليب، نزيد غير الكاس الزيت، ونخلط كلشي مزيان. صافي غنخلط كلشي مزيان. غادي نزيد قشور الحامض، نزيد غير القشور الحامض، غادي نخلطها وديتني مزيان. صافي غداوي غير الطحين، الطحين 4 الكيسان الفرينه، خصي المعلقه، نمشي نجيب المعلقه غير فرينه، نزيد فرينه شويه شويه،
راسي كامل غربعه الكيسان دانا غريله. تخلطه شويه شويه. ونحاول نخلط مزيان مع الا ديك الحليب بدا يتيري غادي يكور. ونحاول نخلطو مزيان حيت فيه الحليب تيبغي يتكور. ونزيد دابا في الطحين. غنخلط شويه بشويه كما كتشوفوا. نعاود غني كيضغنا غريسونا بالطحين. غادي تعاود غير نقصنا التخميرين. نزيد 2 خمارات. كما كتشوفوا زدت 2 خمارات للطحين، وزدت على الطحين شويه ديال الملحه. نعاود الطحين الخليط. صافي غتخلط كلشي مزيان. خلطها غير 6 المعلقه د السكر. المودلين دايت سيرة ديال قصح شويه في الكيكه ودايت زروريه من الكيكه.
نتعوض العصير الحامض، نزيد العصير ديال الحامض صافي. غادي نزيد نخلط كلشي مزيان. صافي الخليط ديالي ساليته، صافي. ورقيمي دابا خصها تعمر الكويعطه بالمضلين. عندي الطاوه ديال المضلين، غادي نحط فيها دابا هاد سميتو هاد الكويعطه ديال الحلوه. تغولي تخطاو المضلين، غادي يسقى الكويعطه تبدا الحلوه. بسم الله. تغولي 12 قطعه. بسم الله. نحاول نحطه في الوسط. هذا دابا هاد الحبيبات ديال الشكلاط، بس عاود يبقى متحببين الشكلاط سرافله. نمسح هاد الجناب. ها هي اللاطه ديالي صافي. دابا غادي نحطها في الفران واحد 20 دقيقه هكاك ولا 25 دقيقه، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا النتيجه النهائيه. ها الطاوه المدلين متوجد صافي. تيرا بغا يكسرها فران ما بين
25 دقيقه حتى ل 20 دقيقه على حسب الفران اللي عندك، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا النتيجه النهائيه ديال مادلين. ها هي النتيجه النهائيه ديال المادلين، شوفوا كي جا تبارك الله، جا غزال ما شاء الله. نتمنى يعجبكم. ها النتيجه النهائيه المادلين، نتمنى غدا ونعجب ان شاء الله. تجربت اللي عنده الدراري الصغار زوين في الكوتي، زوين للدراري الصغار يديوه معاهم للمدرسه ولا الروض. ونتمنى غدا ونعجب الفيديو ده ان شاء الله. يلا خليتكم على خير ان شاء الله حتى الفيديوهات ان شاء الله. يلا مع السلامه. صافي سير زوق التصويره صافي.